رجعت معاكم. حنا وصلنا جينا للسوسي واحد شوية وغادي نحط لكم سميتو والبلاصه فين كاينه والرقم التليفون وكل شيء ان شاء الله. هنا هزينا الاطباق، كل واحد هز الطبق ديالو، كتهز وكتاخذ راسك. من بعد ان شاء الله اميره غادي تنوض وغتصور لكم كلشي داك الاطباق اللي عندهم. هنا انا هزيت الحوت، هزيت شوية سباكيتي، هزيت زيتون، شوية شلاضه، شوية فلفله مشوية. وهنايا هزينا الحوت، تتهز الحوت خضر وكتمشي تشويه عندهم كيتشوى. كنقرب لكم هنا الكاميرا، ما قدرتش نهضر حيت كانت الموسيقى لداخل، هادشي علاش ما شاركتش معاكم لداخل، كانوا خدموا الموسيقى. هنا كاين الفلفله مشوية، وهنا هزت اميره وجات غادي تشارك معاكم هنايا. هنا هما حاطين هادشي كلشي هنا طيب، وانت كتختار داكشي اللي بغيتي بالطبع، داكشي حلال تاخد. حنا خدينا غير الحوت، هاد اللحوم هادو ما خديناهمش حيت ماشي حلال. هنا كاينه لازانيا حتى هي ما خديناهاش. كاين هنا سباغيتي ديال الشينوا فيها الخضرة وداكشي راه خدينا منها. وهنا الروز فيه اللحم ما خديناش منه. اميره راه سجلت لكم مزيان، قلت لها نوضي وسجلي، وسجلت لكم داكشي مزيان. وهنا كاينه داك الحوت ديال الشوشي، غير حوت بالروز. وهنا تاني الحوت، وهنايا هادو دقنا منهم زوينين. وهنا كاين الروز ولا وين عليه هذاك السلموني. وهنا كاين هذاك، كاين الخضار بغيتي تشويها، وكاين اللحوم ديالهم حنا ما خديناش منها، حنا خدينا الحوت. هي غتوريكم اميره خدينا الحوت من هنا. ها هنا كتاخذ الحوت اللي بغيتي، واخا الصورة ما واضحاش، كتاخذ الحوت وكدية وكدير الرقم ديال الطبلة ديالك وكتحطو كيتشوى. هذا كله حوت والخضره وداكشي تتشوى، كتجي زوينة رائعة. ونخليكم معايا. هنا كاين الزيتون، هنا كانت الفلفله، هنا راه ما بقاتش، كانت فلفله مشوية ودايرينها هنا حدا الزيتون. اميره ما صوراتش لكم مزيان. وهنا كاينه داك الخضرة ديال الخضرة والحوت وداكشي ولا شامبينيون. هنا كان البيض حتى هو دايرين فوقو المايونيز. وهنا كاينه داك سميتو سولي. وهنا الشلاضه هي كانت راه ما بقاتش، حيت ما مشات تصور لكم حتى الاخر، اش مشات هي تصور لكم. وهنا كاينين هذوك اللي عامرين بالموتزاريلا والمطيشه مقليين، هادو هما اللي كلات منهم اميره. اميره ما عندهاش مع الحوت. وهنا كاين هادو ديال الموتزاريلا حتى هما هي ولا مطيشه، واخا ما بقاش كانوا عامرين تبارك الله. هنا بطاطا فريت، كاينه بطاطا ديال الفران حتى هيايا. المهم راه ناضت شاركت معاكم وصورت ليكم. كاين هنا ما عرفت شنو هذا صالصه ديالهم ما خديناش منها، هادي حتى هي خضرة وداكشي مخلط. ما هنا كاين داك الكروم حتى هو كليت منه محمض صافي. وهنا غديكم عند ال dessert، كاين هنا الخبز وكاين البطاطا، حتى البطاطا كتاكلوها في بلاصة الخبز. وكاين هذوك الكريستيني، هادو كاين دوك العويدات باش كتاكلو. وهنا كاين المايونيز والكيتشاب وداك الخلول ديالهم، الخل اللي بغيتي كتاخذو والملح وكاع حاطين هادشي هنا. الصلصات اللي بغيتو تاخذو منهم كتاخذو، داك الخل ديال الصوزه والملحه كلشي حاطينهم على جانب، الا بغيتوهم تاخذوهم صافي. وغديكم دابا توريكم. كاينين تما، كاين ال dessert، كاين جيلاطو، كاين المعالقات هنا والزليف هنا اللي بغات تاخذ ال dessert. هنا كاينه ديك الالجا بحال الالجا، كاينين طورطات، وكان هنا الدلاع ما بقاش، والاناناس، حيت في الاواخر سجلت لكم. لو كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، خليكم معايا ما تمشيو فين، الا عجبكم ما تمشيو فين. صافي، وهنا كنا تنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا. الا استمتعتوا معايا ما تنساوش تشاركوا معايا وتفعلوا الجرس وديروا like. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.